بسم الله الرحمن الرحيم. معاك محمد هشام، عضو اللجنة العلمية باتحاد الطلبة كلية طب طنطا. انتشر الفترة اللي فاتت موضوع اختراق الأكونتات بتاعة الفيسبوك وهكذا، فحبينا نعمل بس فيديو توعية كده ازاي تحمي نفسك ضد الاختراق أو الهاكينج. فكرة الاختراق عشان تحصن نفسك منها، ما بديش فكرة ازاي تخترق جهاز، بس أنا بديلك فكرة ازاي تحصن نفسك منها كالآتي. أولا، برامج الاختراق عندنا فكرتها بسيطة خالص. انت دلوقتي في جهازين متوصلين على شبكة الانترنت، انت عايز تعمل بوابة من جهاز لجهاز، فعندنا برامج كتيرة جدا بتعمل الموضوع دوت. اول حاجة بتعمل حاجة اسمها ايه؟ بتعمل حاجة اسمها ده شكل برنامج البرامج، بتعمل حاجة اسمها السيرفر. ايه هو السيرفر؟ هو بوابة بتفتح ممر لجهاز. ايه هو البرنامج دوت؟ يعني ايه شكله؟ برنامج من البرامج انتشر في فتره من الفترات. في برامج زي دلوقتي جديده ممكن تفتح لك سيرفر في جهازك زي الاوبن في بي ان وحاجات كده. فكان برنامج مشهور يعني في فتره من الفترات. البرنامج ده بمنتهى البساطه بيديلك بيخليك تفتح سيرفر، بيديلك ملف اللي هو السيرفر اللي هو دوت كده، بيعمل لك سيرفر. السيرفر دوت بيبقى برقم، اللي هو ايه الرقم؟ اللي هو ده الرقم بتاع السيرفر. تمام، مش شرط الرقم ده، يعني هو بيكتب هنا اي رقم ويعمل بيه ملف. الملف ده وانس انك ضغطت عليه مرتين انت فتحت سيرفر في جهازك. السيرفر ده رقمه ايه؟ رقمه اللي موجود ده. تمام، وانس ان انت فتحت السيرفر ده في جهازك، الشخص دوت يقدر يدخل من جهازك، يعني يقدر يدخل على جهازك ويخترقه. انت فتحت بوابة لجهازك، البوابة دي طبعا انت فتحتها منك ليه، وانت لو عرفت تعكس السيرفر ده، لو انت هاكر اصلا ممكن تدخل على جهازه من نفس السيرفر. تمام، طيب يبقى الفكرة كلها ان هو بيعمل ملف. الملف دوت فيه ايه؟ الملف دوت بيفتح في جهازك رقم اللي هو السيرفر او البوابة. تمام، وانس انك فتحت السيرفر دوت، هو بقى قابل ان هو يتحكم في جهازك كاملا، بشرط ان هو يعرف الاي بي بتاعك. ازاي يعرف الاي بي بتاعك؟ قال لك دي ببرامج كتيره جدا، وسهل جدا ان انت توصل لاي بي واحد مجرد من كونفرسيشن شات بينكم. لو رفعت له ملف تقيل شويه، في لينكات بتتعمل على مواقع بحيث انك لما تضغط عليها يعرف الاي بي بتاعك. فمعرفه الاي بي بتاعك سهله قوي، بس ان هو يدخل على جهازك من خلال سيرفر دي صعب. تمام، ليه؟ لان السيرفر ده انت لازم انت اللي تحمل الملف وتتك عليه تكتين وتفتحه. بس في هنا مشكله بقى، ايه هي؟ قالك ان السيرفر ده ممكن يبند وذ اني فايل، يعني ممكن هو يدمجه مع اي فايل، ممكن يدمجه مع صوره، ممكن يدمجه مع فيديو، ممكن يدمجه مع اي حاجه، وانت تيجي تفتح الفيديو دوت يتفتح السيرفر اوتوماتيك في جهازك. طب ازاي احمي نفسي من السيرفر دوت، او ازاي احمي نفسي من برامج الاختراق دي على فكره طريقه بدائيه جدا للاختراق، يعني دوت واحد هاوي هو اللي بيعمل. ازاي احمي نفسي بقى من الاختراق دوت؟ قال لك باي برنامج انتي فيروس قوي شويه تقدر تحمي جهازك. يعني بص كده، لو احنا باي برنامج جامد شويه تقدر تحمي جهازك. زي ايه؟ زي مثلا الاي في جي، زي البيت ديفندر، زي الكاسبر سكاي. لو انت عندك اي برنامج انتي فيروس من دول، هو اوتوماتيك اول لما بيجي يفتح الفيديو ده بيلاقي ان في سيرفر بيحاول يتفتح، فيروح ماسك البرنامج وماسح السيرفر، وممكن يمسح الفيديو كله كمان. تمام، طيب يبقى ده اول حاجه بالنسبه لايه؟ بالنسبه لاليات الاختراق. عندنا مجموعه برامج قلنا زي برنامج البرورات. برنامج البرورات بيحتاج عشان يدخل لجهازك سيرفر، وبيحتاج يعرف الاي بي بتاعك. معرفه الاي بي بتاعك مش هنعرف تتحكم فيها قوي، لان ممكن اي لينك يديهولك يعرف من خلال الاي بي بتاعك. ممكن يرفع لك ملف وانت تحمله تعرف بيه الاي بي بتاعك، يعرف بيه الاي بي بتاعك. اما ان هو يفتح بورت في جهازك، فاي انتي فيروس في الدنيا بيعرف يكشفه، يعني اي انتي فيروس قوي شويه يعرف يكشفه، الا لو الشخص ده تستخدم برنامج تشفير. ومعظم برامج التشفير دلوقتي بقت فاشله، يعني بقى الانتي فيروس القوي زي البيت ديفندر والاي في جي والكاسبر سكاي يقدر يكتشفها بسرعه. تمام، فاحنا بس لو عندنا جهاز عليه انتي فيروس قوي نضيف الاول، اتاكدت ان هو نضيف، نزلت نسخه ويندوز نضيفه خالص ونزلت عليها انتي فيروس جديد وعملت له ابديت وعملت سكان على الجهاز بتاعي وبقى زي الفل كده، الشخص صعب جدا ان هو يخترق جهازك. تمام، طيب في
طريقة تانية للاختراق برضو ممكن تتعمل ببرنامج البرورات وممكن تتعمل ببرامج تانية. ايه هي الطريقة التانية دي؟ الكي لوجر. ايه هو الكي لوجر؟ قال لك باختصار خالص دوت واحد بيدي لك سيرفر زي اللي فات، بيفتح في جهاز في الجهاز اللي انت بتقعد عليه سيرفر. شوف بقى الفرق. يعني دوت مثلا لو انت بتروح المكتبة تقعد على جهاز فلاني، هو مراقبك، يروح رايح بعد ما انت بتمشي فاتح في الجهاز دوت كي لوجر. تمام. الكي لوجر دوت بيسجل له كل حاجه انت بتعملها. الشخص الفلاني فتح ماي دوكيومنتس، فتح ستارت وجاب رن وعمل سي ام دي، كتب كلمه سي ام دي اللي بتفتح الدوس، جاب بروجرام مانجر، وهكذا. يعني بيعرف انت كتبت ايه. تمام. فانت لو كاتب ايميل وباسورد، لو لقى الايميل اكيد اللي بعديه ايه هو الباسورد بتاعه، فيسرق الباسورد بتاعك ويسرق الايميل. يبقى تاني حاجه طلعنا بيها النهارده ان في طريقه للاختراق، انه يبعت لك ملف تفتحه تفتح سيرفر، وده نقدر نتغلب عليه بسهوله جدا باستخدام انتي فيروس قوي. تاني حاجه ان انت بتفتح الاكونت بتاعك في الاماكن العامه، فدي مشكله. لما تفتح في الاماكن العامه هو بيراقبك، فيروح يحط كي لوجر ويسجل اللي انت بتكتبه ويسرق الاكونت بتاعك. فتاني حاجه ما تعملهاش اللي هي ايه؟ اللي هي ما تدخلش على جهازك في الاماكن العامه ابدا ابدا. مفيش اي حجه انك تدخل على جهازك في الاماكن العامه. يا اما تخلي معاك الموبايل بتاعك بتدخل من عليه، يا اما تدخل من على جهاز البيت. لو هتدخل من على سايبر ولا حاجه يعني يكون شخص تراستد اصلا، لان السايبرات معظمها بيسيبوا الهاكرز دول، وان ما كانش هم نفسهم الهاكرز اصلا. فالاحسن والاضمن انك تقعد في اجهزه ايه؟ على الجهاز بتاعك الشخصي. تالت حاجه، ممكن انت تدي لواحد صاحبك، او تدي يعني يكون انت شخص اوبن شويه، بتدي اللاب بتاعك لاي حد، فممكن اللاب يتاخد او ياخده ويفتح فيه الكي لوجر ويقعد يراقب كل اللي انت بتكتبه. تالت نصيحة لازم تعملها ان انت اوعى تدي اللاب بتاعك لاي حد. ولو فرضا انت هتدي اللاب بتاعك لاي حد لازم يكون عندك 2 يوزرز، وده هنعرف ازاي نعمله كمان شوية. تمام كده. يبقى برامج الاختراق هي فكرتها بسيطة خالص. هو برنامج بيحتاج يعرف الاي بي بتاعك، وبيحتاج يعرف البورت بتاعك او السيرفر، البورت او السيرفر بتاعك. السيرفر ده هو اللي بيفتحه بنفسه في جهازك. في هاكرز محترفين شوية بقى بيكونوا عارفين الثغرات اللي موجودة في الويندوز او الثغرات اللي موجودة عندك، ويدخلوا من خلالها. وتقريبا يعني مايكروسوفت كل ما بتنزل ويندوز ابديت بتلغي او بتقفل مجموعة من الثغرات ديت. والهاكرز المحترفين خالص ممكن يخترق جهازك حتى لو كان في برنامج بس نوت ابديتد، لو انت مش عامل له ابديت ممكن يخترق جهازك. بس دول مش هيشغلوا وقتهم بيك، يعني ده اصلا وقته بملايين بيتطلبوا في شركات حمايه وكذا، ده وقته بفلوس كتيره جدا، مش هيشغل دماغه خالص ان هو يخترق اكونت بنت مثلا او ولد. تمام. طيب بعد كده عندنا ازاي الشخص ده. طب انت الشخص ده دلوقتي بيدخل على جهازك، انا قلت لك انك لو انت عارف السيرفر اللي هو داخل منه هتقدر تخترقه، صح؟ او هتقدر تتبعه وهكذا. عشان كده جه بقى ايه فايده برنامج اسمه هايد اي بي. ايه هو برنامج الهايد اي بي ده؟ بيخفي الاي بي بتاع الشخص دوت عنك. يعني هو الاي بي بتاعه مثلا في امريكا، تمام، هو يستخدم الهايد اي بي ستارت هايد علشان يخليه في بريطانيا مثلا او في اي بلد. يعني انت بتختار البلد اللي انت عايز تخفي الاي بي بتاعه. طبعا البرنامج ده كان مفيد جدا ايام الثوره لما حجبوا الفيسبوك في يوم 27 يناير. كل الشباب دخلوا ببرامج البروكسي اللي هي الهايد اي بي دوت علشان يخفي الاي بي بتاعه، فما يبقاش محجوب، يعني يبقى كانه داخل من بريطانيا فما يتحجبش عنه ويدخل على الفيسبوك. استخدامه الثاني طبعا ان هو يخفي الاي بي بتاعه علشان انت ما تعرفش ايه تكتشف. تمام. يبقى تعالوا بقى نلخص الفكره اللي احنا قلناها كده خالص. برامج الاختراق بتحتاج يعرف الاي بي بتاعك، وبيحتاج يفتح بورت او سيرفر في جهازك. هو بيخفي الاي بي بتاعه عن طريق الهايد اي بي. ممكن الطريقه الثانيه من الاختراق لو هو مراقبك وانت بتقعد على اماكن كتير، يستخدم برنامج الكي لوجر علشان ايه؟ علشان يراقب كل التصرفات اللي انت بتعملها. فالاحسن ليك انك ما تفتحش الاكونت بتاعك من على اي جهاز. اخر حاجه بقى عايزين ناخد شويه نصايح كده ازاي نحمي نفسنا. قال لك اول حاجه انك تنزل ويندوز جديد خالص، تمسح تفرمط البارتيشن سي اللي عندك وتنزل ويندوز جديد خالص.
وتنزل انتي فيروس قوي وتعمل له ابديت. تمام، لان السيرفر سهل يتمسك ايه بسهوله. تاني حاجه، اعمل سكان على اي فلاشه انت خدتها. يعني انت بعد ما نزلت ويندوز نضيف وعملت انتي فيروس وابديت وعملت سكان على الجهاز كله وانت فاصل النت، لازم تعمل سكان وانت ايه، وانت فاصل النت. بعد ما عملت سكان وانت فاصل النت واتاكدت ان جهازك نظيف خالص، اي فلاشه تتحط في جهازك اعمل عليها سكان قبل ما تفتحها، ما تفتحهاش، اعمل عليها سكان، كليك يمين سكان ويز البرنامج اللي انت مسطبه، وبعد كده افتح. بعد كده تالت حاجه، ما اقبلش اي ملف من حد ما اعرفوش، ولو فرضا هاخد ملف معين من على فلاشه او بحتاجه من على كمبيوتر الاتحاد وهكذا، يبقى لازم اعمل سكان على الملف ده. بعد كده اوعى تكتب الباسورد بتاعك على اي جهاز عام زي كمبيوتر الاتحاد او المكتبه، ممكن يكون حد بيراقبك ويحط لك كي لوجر. وانت لو بتاخد اللاب معاك قلنا لازم تعمل يوزر خاص بيك بباسورد علشان محدش يخترق جهازك، وبكده تبقى حصنت نفسك من اختراق او من سرقه الاكونت بتاعك بتاع الفيسبوك او اي بيانات خاصه بيك شخصيا.